السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني كتير حبايب قلب ام زيزو. بقالي كتير بقى ما نزلتش على القناة ديت، فقلنا نعمل كده روتين في المطبخ. احنا كده الانبوبة بتاعتي كانت خلصت وبغيرها بقى وبركبها اهوت. تطلعي الجلدة القديمة وتحطي جلدة جديدة وتبتدي بقى تربطيها. اتشجعي كده معايا وقومي اعملي بقى للست الموظفة، الست الكسلانة اللي نايمة تحت البطانية ومتغطية. قومي كده بقى يلا اعملي الشغل اللي وراكي وظبطي دنيتك. ماشي، عايزه كل الناس اللي تخش الفيديو دوت تحط لايك وكومنت وتشرفوني طبعا باللايك بالاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان اي فيديو جديد انزله يوصل لحضراتكم. واتمنى ان فيديوهاتي تنول اعجابكم. يعني شايفين بقى المطبخ مقلوب ازاي؟ انا كده بقى ايه، خلاص ظبطت الدنيا وعملت وركبت الانبوبه. نخش في الهدوء شويه بقى، صوت الغساله وكده يعني. وامسح بقى البوتاجاز، وبعد كده يعني بمسح البوتاجاز الاول واعمل الحاجات واروق الرخامه، وبعد كده ببتدي اغسل المواعين ديت في اخر حاجه. ايه اللي اتشجعت معايا فعلا تحط يعني ما تبخليش عليا بقى باللايك وبالكومنت الحلو بتاعك اللطيف. ماشي، واتمنى تتفاعلوا معايا على القناه التانية بتاعتي، قناه مطبخ سومة الشطوره. وكده انا بدعك الرخامه بالسلك اهوت وبشيل كل الحاجه وبعمل مكانها. ماشي، يوميا يعني كذا مرة كده لازم الرخامة بتاعتك دي تبقى نظيفة ومتظبطة معاكي. وحيد الله بقى وصليتي على النبي، وحيدوا الله كده وصلوا على النبي. كل الناس اللي دخلت الفيديو يعني منوريني والله العظيم، احلى اخوات واحلى فنزات، على راسي على راسي على راسي على راسي. هقف بقى كده اغسل المواعين. انا كده هعمل سمك النهارده، فهحطه بقى في الصينيه. وانا اصلا بشيله في الفريزر متنضف يعني وجاهز، بس هطلعه كده واحط عليه شويه ملح بقى وتسيبيه كده عشان لو في اي زفاره او في اي حاجه يعمل. ويا سلام لو عندك ليمونتين بقى وعصرتيهم على السمك، ويعني بيشيل الزفاره تماما. وبنتي قشرت التوم وجابته اهوت، وهنتبل السمك يعني بتوم وكمون وفلفل اخضر. ماشي، ونغسل بقى المواعين مع بعض. حظكم معايا بقى ان دايما بتيجوا معايا بغسيل مواعين. يلا زي بعض استحملوني حقكم عليا. اتمنى كل اللي يوصل معايا للدقيقه ديت واحد الله كده ويصلي على النبي، وانتوا على راسي يا اخواتي. والله اتمنى يا اخواتي تقفوا جنبي ويعني تبقوا سند ليا ان شاء الله. طبعا ربنا هو السند وانتوا ان شاء الله بعده، ثم انتم يعني عشان استغفر الله ما نقولش بعده، وربنا وحده لا شريك له يعني. اغسل بقى المواعين كده وتدعكي بقى الحوض وتدعكي المرايه اللي ورا الحوض لو انتي مطبخك بالسيراميك كده زيي، والمرايه اللي ورا الحوض بس هي اللي سيراميك. مين ما حطش اللايك لحد دلوقتي؟ اقسم بالله هزعل هزعل. متشجعي معايا كده واعملي بقى اللي وراكي عشان الدنيا تتظبط كده وتبقى حلوه. لان فعلا لو انتي ماسحه البيت كله ومنضفاه مطبخك مش نظيف، البيت بيبقى مش نظيف. لان اللي بيخش المطبخ بيطلع بره على السجاجيد بيبهدل الدنيا. فنظافه الست فعلا بتبان من مطبخها. الست النظيفه بتبان من مطبخها وبوتاجازها ورخامتها ودنيتها دي يعني. كده خلصت بقى الواعي اهوت. اخر صينيه بقى ديت اهيت. هغسل بقى العلبه بتاعت العيال اللي بياخدوا فيها السندوتشات، قال يعني ايه اللانش بوكس يعني. لانش بوكس الغلابه. وحدتوا الله وصليتوا على النبي. اوعوا ما تصلوش على النبي يا اخواتي، بحبكم كتير في الله يا اخواتي والله العظيم على راسي. تسلمولي وتشرفوني ان شاء الله في الفيديوز دوت. يا رب كده يعجبكم وتتشجعوا معايا. روتين تحفيزي كده خفيف ولطيف في المطبخ. ما تناميش ولا عينك تغمضلك الا مطبخك ده زي الفل، عشان تقومي من النوم كده نفسك مفتوحة وتبتدي تشتغلي كده على نظافة. اذا كنت تعملي فطار تعملي اكل وراكي خبيز وراكي هتودي العيال المدرسة، لازم دنيتك تبقى مظبوطة. وحيدوا الله وصليتوا على النبي. وحيدوا الله وصلوا على النبي كده وشرفوني بالاشتراك وبتفعيل الجرس وبالكومنت اللطيف بتاعكم. وخلاص الفيديو خلص. اسيبكم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.